الحراس. في باطن الهرم يقال إن أرواح الكهنة الذين شاركوا في دفن الأسرار لا تزال تحرس الممرات. كل من تجرأ على دخول الهرم دون إذن نالته لعنة الفراعنة، مرض غامض أو موت بلا تفسير. حتى العلماء الذين حاولوا فتح الحجرات المغلقة تعرض بعضهم لحوادث غريبة. يقول أحد الحراس القدماء: من يستيقظ الموتى لا ينام بسلام. تلك ليست مجرد لعنة، بل وعد قديم ما زال الهرم يحفظه.